كريم كان شاب عادي، بيحب الكمبيوتر، بيقضي أغلب وقته على الإنترنت. بس كان عنده فضول غريب. كان دايماً بيسأل نفسه إيه اللي بيحصل في الجزء اللي محدش بيشوفه من النت. لحد ما قرأ عن الدارك ويب، مكان بيقولوا عليه مظلم، مليان جرائم، أسرار وحاجات محدش المفروض يشوفها. وفي ليلة ملل قرر يدخل. نزل متصفح خاص، شغل VPN، وأول ما دخل حس إن الجو حواليه اتغير. النت بقى بطيء والمواقع كلها غريبة. واحدة منها كانت بعنوان The Hidden Room، الغرفة المخفية. دخلها ولقى تحذير مكتوب بالأحمر: ادخل لو مستعد تشوف الحقيقة. ضغط انتر بحذر وظهر قدامه شات بسيط وشخص واحد أونلاين اسمه Watcher 404. واتشر كتب له: مرحبا يا كريم. كريم تجمد. إزاي يعرف اسمه؟ رد عليه وهو بيحاول يضحك: انت مين؟ بتعرف اسمي منين؟ الرد جه فوراً: أنا شايفك. فجأة الكاميرا في لابتوب واشتغلت لوحدها، والشاشة عرضت صورته لايف. كريم اتوتر، حاول يفصل النت، بس الفارة والكيبورد بطلوا يشتغلوا. ظهر على الشاشة فيديو مباشر لغرفة شبه غرفته بالضبط، فيها كرسي ومراية وورق مكتوب عليه اقعد. وفعلاً كرسي في غرفته بدأ يتحرك لوحده. كريم صرخ وجرى ناحية الباب، بس الباب اتقفل لوحده بصوت جامد. الأنوار طفت والمراية اللي كانت جنبه بدأت تتشقق ببطء. وفجأة سمع صوت من السماعة بيهمس: ما كانش المفروض تدخل هنا. شاشته عرضت رسالة أخيرة: تم تسجيل دخولك بنجاح إلى الغرفة المخفية. لا يمكن المغادرة. من اليوم ده محدش شاف كريم تاني. لكن كل أسبوع في نفس الساعة بيظهر حساب جديد على الدارك ويب باسم كريم 444، وبيكتب جملة واحدة بس: لسه مستني حد يدخل الغرفة معايا.